السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفو لو كا الثانية ديال فاش تكون عندنا سيغما كوني. من بعد ما شفنا التيست بيلاتيرال ديال لا موين، اليوم غنشوفو التيست اونيلاتيرال ا دغوات سور لا موين. دونك غنشوفو لي زيتاب ديالو، نديرو اكزرسيس باش نطبقو هاد لي زيتاب هادو. دونك ليطاب الاولى هي كما ديما ليبوتيز دو تيست. ليبوتيز دو تيست في لو كا ديال التيست اونيلاتيرال ا دغوات تنديرو لا موين كتساوي لا نورم. كما قلنا لا نورم تيكونوا عاطين لينا في ليكزارسيس. هادي بالنسبه ل اش زيرو. بالنسبه ل اش ان تنديرو لا نورم سيبيريور، كنديرو لا موين سيبيريور لا نورم، دونك مي سيبيريور مي زيرو. هادي بالنسبه ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه تنديرو فيها لو سي دو تيست الفا كانوا عاطينو لينا في ليكزارسيس هو لو ريسك. تنعاودو هنايا ليطاب الثالثه كنديرو لا فاريابل دو ديسيزيون. حنا خدامين ديما على لا موين، دونك لا موين ديال ليشونتيون هي اكس بار، تنحط الفورميل ديالها. ليطاب الرابعه تندير لانترفال دو روجي. واحد ملاحظه هنايا في يعني فاش كنا خدامين في التيست بيلاتيرال ديال لا موين كنا كنحسبوا لانترفال دو نون روجي، يعني ديال لا زون داكسبتاسيون. دابا في تيست اونيلاتيرال ا دغوات سور لا موين غادي نحسبوا لانترفال دو روجي، يعني الانترفال ديال الرفض، يعني فاش كنرفضوا يعني ديال الغوجي، الانترفال دو غوجي. والانترفال دو غوجي في تيست اونيلاتيرال ا دغوات سور لا موين شنو كيساوي لينا؟ هادي هي لا فورميل ديالو. تندير هنايا لا نورم كيكونوا عاطينا ليا هي هادي بليس اي ديال ان موا الفا. ما تنديرش ان موا الفا سيغ دو، تندير اي ديال ان موا الفا، حيت عندي لو غوجي عندي غير في جهه وحده، ماشي عندي في جوج بجوج. فاش كان عندنا بيلاتيرال يعني بجوج كنا كنديرو اي ديال ان موا الفا سيغ دو. دابا عندنا اونيلاتيرال ا دغوات تنديرو اي ديال زيرو زائد اي ديال ان موا الفا فوا سيغما لي كارتيب ديال لا بوبيلاسيون كانوا عاطين ليا بويسكو هي كوني سيغ غاسين ان. في الطرف الثاني تنديرو بليس لانفين. دونك هذا هو الانترفال دو روجي ملي يكون عندنا التيست اونيلاتيرال ا دغوات سيغ لا موين. ليطاب الخامسه تنمشيو نشوفو اكس بار واش كينتمي الانترفال دو روجي ولا ما كينتمي. فاش لقينا اكس بار كينتمي الانترفال دو روجي شنو تنقول؟ اكس بار كينتمي للانترفال دو روجي. دونك حنا هنا كنقولو اون روجيت اش زيرو اون اكسبت اش ان. ماشي بحال التيست بيلاتيرال فاش كان عندنا اكس بار كينتمي للانترفال دو نون روجي، هي اللي كنا كنقولو اون روجيت اش زيرو اون اكسبت اش. دونك حنايا غنقولو اننا اون روجيت اش زيرو اي اون اكسبت اش ان. الا كان اكس بار ما تينتميش لينا للانترفال دو روجي كنقولو اننا اون نو روجيت با اش زيرو. و ليطاب الاخرى تنديرو انتربريتاسيون. دابا غادي نمشيو نديرو اكزرسيس. ليكزرسيس قالك ديميزير دي شونتيون من اكس ان حتى لاكس 20، دونك انت كتساوي 20 دو بوا اكس دوني لي ريزلتا سويف. عطيك لا سوم ديال اكس اي كيساوي 80 وعطيك لا سوم ديال اكس اي كاري كيساوي 323 افيك لي كارتيب كتساوي 0.17. لي كارتيب كوني هنا. السؤال قالك بوطون دير ان نيفو de 90% que le poids moyen est supérieur à 3,8. Donc فاش تكون عندنا supérieur تنديرو تيست unilatéral à droite. فاش كانت عندنا égal درنا تيست bilatéral à 3,8. 3,8 هي لا نورم اللي عاطينا. دونك غادي نمشيو نجاوبو على السؤال. غادي نديرو لي زيتاب ديال لو تيست. دونك ليطاب 1 شنو نديرو في ليطاب 1؟ قلنا تنديرو ليبوتيز دو تيست. ليبوتيز ديال تيست في هاد الحالة شناهي؟ هي لا موين تساوي لا نورم هادي 3,8. هادي اش زيرو ليبوتيز نيل. هادي لا موين
هنا سيبيريور 3.8. هنا تنسميها H1 ليبوتيز التيرناتيف. ليطاب الثانية شنو ندير فيها؟ ليطاب الثانية تندير فيها لو سوي دو تيست الفا. هنا عاطيني ان مو الفا كتساوي 90%، دونك الفا هي 1 ناقص 90%، هي 10%، هي 0.1. ليطاب الثالثة تندير فيها لا فاريابل دو ديسيزيون اللي هو خدامين على لا موين. دوك لا موين ديال ليشونتيون هي اكس بار، لا فورميل ديالها هي ان سور ان في لا سوم ديال اكس اي. من بعد ليطاب الرابعة تنمشي نحسب الانترفال قلنا دو روجي. الانترفال دو روجي شنو تيساوي ليا؟ قلنا لا نورم بلس اي ديال ان موا الفا اللي كنجيبها من لا طاب لا لوا نورمال في لي كارتيب سيغ راسينغ ان، وهنا تندير بليس لانفيني. هذا هو الانترفال ديال. دابا نمشي نعوض وغنحسب. دونك هنا عندي اي ديال غوجي شحال غتساوي لا نورم هي 3.8 زائد اي ديال ان موا الفا. ان موا الفا شحال تتساوي؟ هي ان موا 0.1، هي شحال؟ هي 0.9. دونك هي هنايا غنحسبو اي ديال 0.9 شحال غتعطينا. غنمشيو نجيبوه من لاطاب ديال لا نورمال. دونك هنا فاش غنقلبو عليها في لاطاب غنلقاو هي 1.28. دونك 1.28. دونك غنعوض هنايا 1.28 في سيغما عطينا ليا 0.17 على لو راسين ديال 20، وهنا ندير بليس لانفيني. دونك الانترفال دغوجي ديالي شحال غيساوي؟ نمشي نحسبو بكالكي. عندي 3.8 زائد 1.28 في 0.17 سور راسين 20 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 3.85. دونك 3.85 هنا بليس لانفيني. هذا هو الانترفال دو روجي ديالي. من بعد ندوز ليطاب الخامسة. شنو ندير فيها؟ نمشي نحسب اكس بار. دونك اكس بار شحال تتساوي؟ اكس بار كتساوي ان سور ان في لا سوم اكس اي. دونك كتساوي ان سور 20 في شحال لا سوم اكس اي 80. دونك كتساوي 4. دونك 4 واش كتنتمي لهاد المجال؟ كتنتمي لي عندنا من 3.85 بقى غادي حتى لبليس لانفيني. دونك 4 كاينه هنايا. دونك اكس بار كتنتمي ليا الانترفال دو روجي. هنا اش غنقول؟ دونك شنو قلنا كنقولو فاش تكون كتنتمي؟ تنقولو اننا اون روجيت اش 0 و ناكسبت اش 1. دونك اون روجيت l'hypothèse nulle H0 et on accepte l'hypothèse alternative H1. وكندوز ليطاب الاخرى، ليطاب 6 اللي كندير فيها الانتربريتاسيون. دونك الانتربريتاسيون كيفاش كندير ليها؟ انا هنا قلت انني اون اكسبت H1. دونك غنمشي نشوف H1 شنو تعني. H1 تتقولك ان لا موين سيبيريور ا 3.8. دونك غنقول ليه on peut dire à un niveau يعني النيفو اللي عاطيني هو 90% que le poids moyen est supérieur à 3.8. يعني هذه الانتربريتاسيون ديال H1. بما اننا قلنا اننا اون اكسبت H1،
دونك اش كتقول لك ان لا موين كبر من 3.8. دونك اون بو دير ان لا موين سوبيريور 3.8. وبهذا نكون ساليت ليكزارسيس.